شوف، تبع للاخر، هذو دراهم راك تشوف فيها. اخي الموال، انا دراهمي باذن الرحمن، والله اللي هو ربي، ويتبعني الشعب ويطلع على الهاشتاغ هذا، قسما بالله العلي العظيم السوق غير يطيح ويطيح ذراع. كمل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوف خويا، ما تطلع ما تهبط، نعطي لك، نتقاسم معاك الخبرة القليلة اللي نعرفها فيما يخص سوق المال. خوتنا، الله يحفظكم، بارك الله فيكم، طلعوا لنا هذا الهاشتاغ وبارطاجيو لنا الفيديو هذا ال maximum. ما تخلوش الموالي يبروفيتو فينا، سبحان الله وبحمده. ما تخليش خويا العزيز الموالي يبروفيتي فيك. خويا العزيز، شوف، الموالي 90% من الشعب من اللي راهم يبيعوا فيه الكباش 90%. شوف خويا العزيز، ما يحشي لك حتى واحد، هما 90% راهم يبيعوا في الكبش. ماذا به يبيع كبش كبير اللي كيما راه في الصوره، الرباع وسداس. الخروف اللي في الطبقة الوسطانيه ما يحوش يفهم ويبيعوه هو. علاه راهم مغلين لهم السومه، دايرين 9 ملايين، 10 ملايين، باش يبروفيتي فيك ويحشيها لك ويطبعك باش تشري عليها الرباع وسداس كيما اللي في الصوره. هو الرباع وسداس هذا ماذا به يعاود الرباع وسداس ماذا به يبيعوا. الخروف ما تساوموش فيه، الخروف يعاود يولي. شوف، ما تساووش فوق 8 ملايين، 8 ملايين ما تزيدش. الكبش الرباع وسداس ما يسواش فوق 8 ملايين. هذه طريقه. طلعوا هذا الهاشتاغ، بارطاجيو الفيديو هذا الا حبيتوا تبروفيتو سنة في العيد وتشروا الكبش. ما تخليش الموال يبروفيتي فيه، parce que انا كرهنا وملينا، وراكم تشوفوا في les pages جميع انسان، اللي يبيعوا الاقمصة يبيعوا الكباش، اللي يبيعوا الحوايج ولا يبيعوا الكباش، اللي يبيع كسرونه ولا يبيع الكباش، اللي يبيع حاشا السامعين، حاشا السامعين وسمحوا لي على الكلمة هذه، يبيع سليبات ولا يبيع الكباش. يسمى هنا تعرفوا باللي هذا الناس كامل راهم يبروفيتو في المواطن. اما لا خويا العزيز، انا كمواطن جزائري ونعرف شوية صلاحي هكذا، انا باذن الله هاك تشوف هذو واش راهم، هذو دراهم، هاك تشوف فيهم دراهم، ها مرة صح هذو دراهم. انا خويا العزيز المول، انا والله ما تحسبهم دراهمي. دير في بالك حاجه، قسما عظما ما تحسبهم. انا والله ما تحشيها لنا، والله ماني بقرة. ودراهم هذو انا تعب عليهم خويا العزيز، عليك يدي، انا الدراهم هذو تعب عليهم وانحرقت عليهم باش جبتهم. انا ما ربحتهمش بالفاضل وما جاونيش دراهم هكذا. اما لا خويا العزيز، دير في بالك حاجة مليح، طلع على الهاشتاغ، ما تساويش فوق 8 ملايين. لا بغى ما نعيدوش السنه، لا بغى ما نعيدوش، parce que راح يبروفيتو فينا وراح يديروا فينا كراههم هذا العام. كونكم رجال، سبحان الله، كونكم رجال وما تشريش الكبش الرباع وسداس فوق 8 ملايين. وصدقوني قسما عظما وتطبقوها، غير السوق غير يطيح. partager خليها تلحق. السلام عليكم.